السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أحبائي الأعزاء في الحلقة جديدة تاع اليوم. كيف ما عودتكم دائما وصفات طبيعية وصحية وغير مكلفة. هاد الوصفة هذه تاع اليوم طلب من بعض المتتبعين. جربوا بزاف تاع الوصفات اللي تكبير الصدر والمؤخرة وبعض المناطق في الجسم، يعني خاصة بالتسمين. هاد الوصفة هذه فعالة ومجربة وخداوها الناس لمدة ديال شهر، عطاتهم واحد النتائج رهيبة. المكونات ديالها كيف ما كتشاهدوا غادي نحتاجوا فيها السمسم يعني جنجلان، وغادي نحتاجوا فيها الحلبة كيف ما كتشاهدوا، وغادي نحتاجوا فيها عسل النحل، وغادي نحتاجوا فيها كاس ديال الحليب دافي. الطريقه ديال التحضير ديال هذه الوصفه كيف ما كتشاهدوا، غادي ناخذوا واحد الكميه اللي غادي تكفانا شهر ديال السمسم، وغادي نحمصوه كالعاده، وغادي نطحنوه باش نحصلوا على البودره ديالو، وغادي ناخذوا واحد الكميه ديال الحلبه، وغادي نغسلوها حتى هي ونحمصوها ونطحنوها باش نحصلوا على البودره ديالها باش نستعملوها لمده ديال شهر. الطريقه ديال الاكل ديال هذه الوصفه هذه طريقه سهله احبائي الاعزاء. غادي كل صباح غادي ناخذوا معلقه كبيره من السمسم مطحون، وغادي ناخذوا معلقه كبيره من الحلبه مطحونه، غادي نضيفوا عليها معلقه كبيره ديال العسل ديال النحل، غادي نضيفوا ناخذوا كاس ديال الحليب دافي، وغادي نضيفوا هاد المكونات مع الحليب ونخلطوهم مزيان ونشربوهم كل صباح. يعني نقدروا نفطروا بهم في الصباح مره واحده في النهار. هاد الوصفه هذه كتخاد لمده ديال شهر، غادي تشوفوا احبائي الاعزاء النتيجه الرهيبه اللي غادي تحصلوا عليها. هاد الوصفه هذه راها وصفه فعاله ومجربه، والنتيجه ديالها 100% الا تبعتوها بهذه الطريقه هذه اللي قلت لكم اليوم. كنتمنى منكم احبائي الاعزاء انكم تجربوا هذه الوصفه، وكنتمنى منكم ايضا اللي ما فهمش شي حاجه خلي لي السؤال ديالو في الكومونتير، وكنتمنى ايضا انكم تدعموني وتوقفوا معايا، تزيدوا تدعموني باش دائما يكون الجديد. وكنتمنى منكم ايضا انكم ما تبخلوش عليا بالدعوات ديالكم وما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم، واللي باقي ما مشجعش عندي ممكن يتسجل ويشجعني بلايك باش يوصلوا دائما الجديد. والى اللقاء حلقه جديده باذن الله.